صباح النور والسرور. اشنو اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا رب، ومرحبا بكم معايا من جديد la vidéo جديد ونهار جديد. مهم البنات، هاد la vidéo مهم. الطبق ديالنا اللي فيه هو الرفيسه والاحتفال برأس سنة الأمازيغ. مهم البنات، حنا غادي نحتفلوا في ال centre، وبما أن رأس سنة الأمازيغ وبما أنني أمازيغية وأفتخر، غادي نشارك. مهم غادي نفرحهم بواحد الحلوة la crème بالفواكه بال dessert، وقلت اجي يا راسي علاش ما نصاوب واحد الحلوة la crème وغادي نديها معايا وغادي ندير فيها اسبوس امباركي امينو على جميع المغاربة دينا للعالم. المهم البنات، صاوبت هاد حلوة la crème بالفواكه اللي معمرها بالكيوي وال fraise و framboise من الداخل، ولكن ما شاركتش معكم حيت نتوما كتعرفوا ما كيكونش الوقت. مهم جمعتها مونطيتها بالليل والصباح عاد كملت ليها التزيين فاش باقا قريبه باغا نمشي، وقلت علاش ما نصورش معكم لقطات. وبما ان انا وواحد السيدة هما امازيغيات في مجموعة كاملة في ال centre، وتبارك الله ما شاء الله، غادي نشارك معكم احتفال الكازاويات اللي احتفلوا بالسنة الامازيغية، وكنفتخروا بولاد السنة الامازيغية كي يحتفل بها اي واحد. كان هاد الحوايج كان قليل اللي كيحتفل بهم صراحة، ودابا ولات عامة ولا كلشي كيحتفل بها، وكنشدو فيها عطله نهار الاول ما كيقراوش الدراري، عطله كلشي موظفين. ومهم هذا ما كان. المهم كملت الحلوة la crème ديالي وديتها ودرت لهم مفاجاة صراحة فرحوا، وجيت هنا لقيتهم هما راه بادين وخدامين. هانتوما كيف ما كتشوفوا، ها اللي عجنات، ها استاذه كتغسل في الدجاج، اللي نقات العدس، اللي نقات الحلبة. وهنا واحد الدريات ما كيعرفوش هما اصلا نيت، طلبوا الاستاذة باش دير معاهم رفيسه وعطاتهم، قاموا بالواجب ديالهم، هما اللي غادي يخبزوا والاستاذه هي اللي غادي ترد لينا الدجاج. وهنايا احتفلنا، درنا الحنة، السواك، الكحل. مهم وجدنا الدريه غادي تنقش لينا، وهذا مكان هاد البصله غادي تتعسل. وهنا راه هنايا الاستاذة دارت البصله اللي غادي تتقلى مع الدجاج. وهنا قالت لكم واحد السر من اسرار ديال الرفيسه، غادي تطحن جوج بصلات، غادي ديرهم مع البلول حتى يقرب الدجاج يطيب، وغديرهم مع البلول اللي كيخثروا المرق. وهنا صافي النقيش بدا، الدريات بداو كينقشوا الدريات، بدينا بالدريات الصغار هما الاولين. وصراحة دازت الاجواء زوينة صراحة والله العظيم، وقلت علاش ما غنشاركش معكم. وهانتوما شوفوا الحنة ديالي كي جات، هنا راه 5 وقسمين، وحنا باقين هنايا جينا الجناح اخر. الدريات كانوا يصاوبوا لهم شعرهم. جينا للصالون ديال، حيت هاد ال centre هذا فيه حلاقه، فيه طبخ، حلاقه، فيه فصاله، وفيه القران الكريم. المهم صافي هنا الاستاذة صافي بديت كنعاونها، صافي باغا تحط، صافي قربنا تقريبا شي 6:30 عاد تقول عشاء تعشينا. وهذا مكان رفيسه كي جات، الخبز كيخبزوه الدريات الله يعطيهم الصحة. والمهم المشاركة هي الاهم. وهنا الكنافه اللي طيبتها في الفرن وعمرناها باللوز ومعسلها بالعسل، هي جات زوينة. صافي هنا غادي صافي كتسقي، دارت البلول هو الاول باش غادا تحط، باش ديك الطبقة الاولى اللي كتكون في الرفيسه باش تشرب مزيان البلول. كيعرفتوا الرفيسه كتشرب. وصراحة وقفات الاستاذة ما شاء الله عليها، هادشي راه من الجوج البنات، وحنا ما حتى 6:30 عاد تقريبا كملنا، وعاد عمرنا اتاي، ولكن ما شاركش اتاي معاكم حتى الاخير. كلينا الحلوى وعمرنا عاوتاني اتاي بالزعتر، حيت كلينا في الرفيسه نيت ما شاء الله جات بنينه. وهذا ما كان. هنا كتحط من الفوق البصله معسله، وحطات العدس، وغتحط عاوتاني العدس في الزليف والحلبه وصافي. هنا البيض السمان اللي زوقناه ماشي ال pavot، بالسانوج، والنص اخر درنا ليه الورق الذهبي، والتمر عمرناه بالكركاع. وهذا ما كان، هذه هي الرفيسه البنات. صراحة جات زين، تا هو زوين، الفانيد، كنافه، التمر معمر، البيض السمان، اللوز اللي شاط تا هو لحته من الفوق، تبارك الله ما شاء الله. وكنتمنى تنال اعجابكم، وكنتمنىكم تخليو لي واحد التعليق زوين وصافي. هذا ما كان، والمشاركة هي الاهم البنات. كنتمنى تنال اعجابكم، وفيديو قادم إن شاء الله يا رب. وأسقاس أمباركي أمينو على جميع المغاربة ديال العالم، وتحياتي للإمازيغن. وهنا البنات راه جابت واحد السيدة اللي معايا نيت امازيغيه حتى هي، ولكن نسيت، عرفتي مع الضغط وداكشي ما صورتش داكشي اللي جابت داكشي زوين ديال الشلوح، بحال داكشي، بحال التفاح، بحال نسيت اش كيقولوا ليه. جاب داكشي زوين ولكن نسيت ما صورتش صراحة. تلهينا مع مشينا دينا الدريات الصغار كنا نصاوبوا لهم شعرهم صافي، وتلهينا تمايا. تسالت الاستاذة عيطت علينا، وهذا ما كان، ومع السلامة. فيديو قادم ان شاء الله يا رب.